عمرك بصيت على شخص ناجح وقلت في نفسك هو عملها ازاي؟ هو نجح ازاي؟ هو ايه اللي وصله للنجاح ده؟ او هو مختلف عني في ايه؟ في ناس كتير فاكرة ان النجاح بيعتمد على الحظ او الظروف بتكون احسن او الواسطة او ان الناجحين عندهم ذكاء خارق، بس الحقيقة مختلفة تماما. النجاح أسلوب حياة. الناجحين مش بيصحوا الصبح ويلاقوا نفسهم ناجحين أو إن هم بيناموا بالليل وهم عبقرة. الناجحين ناس عادية جدا بس هم عندهم عادات. العادات دي بتتكرر كل يوم لحد لما تصنع نتيجة كبيرة. الفيديو ده مش تحفيز لحظي، ده دليل علمي. العادات دي اتقالت على لسان ناس ناجحين ومشهورين حوالين العالم كله. لو طبقت منها حاجة واحدة بس هتبدأ حياتك تتغير. قوم دلوقتي حضر عقلك مش قهوتك، لأن اللي جاي ممكن يغير طريقة تفكيرك بالكامل. أول عادة عند كل الناجحين وهي اهتمامهم بالصحة وبجسمهم وبالرياضة. ليه؟ لأن العقل التعبان بينتج عنه قرارات غلط، والجسم المرهق بيخليك تكسل وتأجل الحاجات المهمة. الناجحين فاهمين كويس إن اهتمامهم بجسمهم وصحتهم ده مش رفاهية. مش مطلوب منك تروح الجيم ولا تعمل اشتراك بالألوفات. لو اتمشيت نص ساعة بس في اليوم وعملت تمارينات بسيطة في البيت وأكلت أكل صحي، كل ده هيأثر على صحتك ويخلي جسمك قوي وعقلك واعي. فلو انت مش مهتم بجسمك هتدفع التمن من تركيزك وطموحاتك. تاني حاجة وهي ان الناجحين بيصحوا بدري. الصحيان بدري بيديك احساس بالسيطرة وانك ماسك اليوم من اوله، وكمان الصبح بيكون دماغك فاضي والجو هادي مفهوش تشويش ولا دوشة. العالم بيكون ساكت. مش مهم انت هتصحى الساعة كام، بس المهم انك تبدأ قبل زحمة الدنيا. تالت عادة بيعملوها الناجحين وهي انهم بيكون عندهم روتين يومي والتزام. اكبر خدعة في الحياة هي انك تستنى الحافز، لكن الناجحين بيمشوا روتين بسيط. بيعملوا وقت للشغل ووقت معين للراحة ووقت معين لتطوير الذات. الروتين بيقلل التفكير وبيزود الإنجازات. الخلاصة، الالتزام بيغلب الموهبة كل مرة. رابع عادة وهي الكتابة. والكتابة هنا مش معناها انك تكتب عشان حد يقرأ عنك. الكتابة أداة قوية جدا. الناجحين بيكتبوا ايه؟ أفكارهم ومشاكلهم وأهدافهم وحتى مخاوفهم. لما بتكتب دماغك بتهدى وأفكارك بتتنظم وكمان بتفهم نفسك. خامس عادة وهي تقدير الوقت. الناجحين فاهمين إن الوقت غالي جدا وأغلى من الفلوس. الفلوس ممكن ترجع لكن الوقت ما بيرجعش، وعشان كده هما ما بيضيعوش وقتهم مع ناس سلبية وما بيقولوش على أي شغل يجيلهم. هما بيفكروا هل الشغلانة دي هتضيف لهم خبرة ومهمة ولا لأ. سادس حاجة وهي اهتمامهم بتكوين العلاقات. الناجحين بيختاروا ناس بتشجع وناس بتفهم، مش ناس تحبطك ولا تستهلك طاقتك. سابع حاجة وهي مساعدة الآخرين في الوصول. الناجحين الحقيقيين ما بيطلعوش لوحدهم، هما بيساعدوا غيرهم، بيعلموا بعض وبيطوروا بعض وبيدعموا بعض وبيفتحوا الأبواب لبعض. لأن النجاح مش سباق، النجاح رسالة. يعني واحنا بنساعد غيرنا بنكبر من غير ما نحس. تامن عادة وهي تخطيط الأهداف وترتيب الأولويات. لأنك من غير هدف هتفضل تلف في دايرة. الناجح عارف هو عايز ايه، سواء بقى كان عايز فلوس أو عايز يترقى في شغله
أو عايز ياخد شهادة معينة أو عايز يصنع منتج معين، هو بيقسم خطواته وبيحدد أولوياته، لأن مش كل حاجة مهمة ولا كل وقت مناسب. الهدف الواضح معناه ضغط أقل ونتائج أسرع. تاسع حاجة وهي تحمل المسؤولية. الناجحين ما بيتحججوش بالظروف ولا بالناس اللي حواليهم ولا بالوقت، لأ، دول بيقولوا لنفسهم أنا مسؤول حتى عن الفشل، حتى لو غلطوا، لأن المسؤولية قوة مش عبء. خليني أقولك حاجة من القلب، ولا عادة من دول محتاجة عبقرية ولا ذكاء ولا ظروف مثالية ولا يوم مثالي. كلهم محتاجين قرار إنك تبدأ حتى وانت تعبان، أو حتى وانت مش متأكد، أو حتى وانت خايف. ابدأ بعادة واحدة واستمر عليها لمدة شهر. ده مش معناه انك هتبقى شخص تاني، بس معناه انك هتبقى أصدق ونسخة أحسن من نفسك.